ملخص نهاية الشوط الأول ما كانش فيه شغل كتير، ما كانش فيه لعب كتير، معظم اللعب كان في نص الملعب. الدليل على كده إن التسديدات على المرمى زي ما احنا شايفين كانت كرة للأهلي وكرة للبيراميدز. مفيش فرص خطيرة تقريبا. ضربات الركنية كانت كورة وكورة. العرضيات كانت يعني كلها عرضيات ما فيهاش خطورة على المرميين، 5 هنا و6 هنا. كرات التسلل حتى ما كانش فيه تسلل، كانت واحدة هنا واتنين هنا. هي بس الجون اللي جه، والجون اللي جه بطريقة جميلة جدا جدا جدا. جه من ضغط عالي للاهلي. كرة اتقطعت في لمستين ثلاثه، يعني بالظبط رضا ستيم قطعها حطها لامام عاشور. امام عاشور خطوتين جري بيها وراح حاططها لوسام لمسه واحده في الجون في البعيده حطها، جميله جدا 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 جدا. الماتش كان جميل، الشوط الاولاني جميل وخفيف. الشوط التاني بقى هو اللي كان فيه شغل تكتيكي عالي جدا. الدليل على كده ان كانت التسديدات هي فعلا كانت خارج المرمى، بس 7 تسديدات لبيراميدز، 3 تسديدات للاهلي. الاهلي كان مستحوذ على نص الملعب، بس الاستحواذ الاكتر كان لبيراميدز بحكم ان هو طبعا اللي عايز الكوره اكتر، هو اللي عايز يهجم. الكرات الخطره يعني ما كانتش كتير قوي. النقطة الوحيدة اللي نقدر نتكلم عليها هي لحظة طرد الشيبي داخل على حسين الشحات. دخلت لاعب داخل يبطل لاعب كورة، مش دخلت لاعب داخل يقطع كورة أبدا، ولا دخلت كورة عادية، لا ده دخلت لاعب مؤذي داخل يأذي، داخل على قصبة الرجل بسن رجله. ده ما يرضيش ربنا أبدا. بص بيضحك ازاي، تحس ان هو بص واحد بياخد طاره بيقول لك داخل على الكورة. داخل على الكورة يا راجل، داخل تأذيه. فانت خدت جزائك وخدت جزائك من الحكم، ده رقم واحد، وخدت اللي فيه النصيب من الجمهور بالشفا.